في ثقافتنا التهمبير، تهمبير الحيطان، الفطور، العشاء، الغداء، غسلي ال tapis الفلاني، غسلي المخدة الفلانيه، غسلي. كان اللي عندهم في الدار دايرين سرسور، حيط تاع مخايط، كي يجي كاش وليمة نمدوه لهم، يروحوا يكروا ولا يروحوا يقودوا غادي. كاين اللي مات ربي يرحمه، كل شهر يجبدوهم يغسلوهم كاع ويعاودوا يطلعوهم، يغسلوهم كاع ويطلعوهم. علاش عليكم هذا؟ خلينا ساكتين. وغير صغارات المشكله، ما والله ما حتى كبارات، غير صغارات في العمر، كي تشوفيها تقول تا هم الدنيا عليها. التهمبير من اللي نوضوا الصاله في الصيف يغسلوها 60 خطره. علاش؟ شكون اللي راه جايكم؟ شكون اللي راه طايح عليكم؟ كنت تشوفي القوريات هنا كيفاش عايشه، عايشه نهار كيما جا. حق ربي رحموا رواحكم شوية البنات، والله رحموا رواحكم. هما الراجل من اللي ينوض يدير كاس قهوة وقارو راه قاعد لك، يجي يقول لك الغدا. صح من حقك يعني تخدمي في دارك، بصح هذاك التهمبير الزين.